بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الأول الآخر، لا إله إلا أنت الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو القادر المقتدر، الله لا إله إلا هو المقدم المؤخر، الله لا إله إلا هو الأول الآخر، الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو العلي الحكيم، الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الفرد الوارد، الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم، الله لا إله إلا هو الأحد الصمد، الله لا إله إلا هو القادر القاهر، الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم، الله لا إله إلا هو الحميد المبين، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو السميع العليم، الله لا إله إلا هو الواحد الأحد، الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم، الله لا إله إلا هو الحنان المنان، الله لا إله إلا هو الرافع العليم، الله لا إله إلا هو الملك القدوس، الله لا إله إلا هو الباعث الوارث، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، لا إله إلا أنت الأول الآخر، لا إله إلا أنت الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو القادر المقتدر، الله لا إله إلا هو المقدم المؤخر، الله لا إله إلا هو الأول الآخر، الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو العلي
العلي الحكيم. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الفرد الوارد. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الحميد المبين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو السميع العليم. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو الملك القدوس. الله لا إله إلا هو الباعث الوارث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.